أهلا وسهلا فيكم بمطبخ قناة لقمة هنا. أنا معكم شيف عبد. اليوم طبقنا من الأطباق الشامية اللي كتير مميزة. طبقنا لليوم هو كوسة بلبن وشيخ المحشي مثل ما بسموه الشوام، ومكوناتنا عبارة عن كوسة بحجم صغير، ورح نحتاج أيضا للحم عجل أو لحم غنم حسب الرغبة، ورح نحتاج أيضا للمكسرات لحتى نحطها مع اللحمة وبتعطيها نكهة كتير زاكية. والمكسرات اللي حاستعملها اليوم هي الكاجو، وهي عادة وأصولها بينحط لها الصنوبر. وأيضا بدنا المكون الرئيسي واللي هو لبن الزبادي. رح استخدم اليوم تقريبا كيلو ونص. خلونا اول شي نبلش بحفر الكوسة مشان ما نضيع وقت ابدا. بداية لازم تكون الكوسة بهالحجم، حجم صغير، منقيم الراسية من هون ومنقيم السفل من هون كمان، وبنعمل لها هيك بهالسكينة للقشرة تبعها. طبعا عم نعمل لها هيك مشان اللبن يعلق عليها وما يطلع منظرها مو حلو وتطلع كأنه لحالها بدون لبن. بعد ما برشناها وصارت بهالشكل هاد، بنجيب المحفرة ويكون قياس صغير، وانا دائما بحبذ هذا النوع من المحافر. بناخذ قياس بهالطريقة هي قبل نهاية الكوساية بشوي، ومنحط اصبعتنا هيك ومندخل بشكل مستقيم تماما مشان ما تنبخش معنا لحد الاصبع لهون. بنفتل شوي شوي، بنقول بسم الله، ومنخلي علام ايدنا هون. منضل ناخدها هيك، ناخدها بهالاتجاه هذا شوي شوي. ولاحظوا دائما انه الشيخ المحشي لازم الكوسة تكون فيها شوية سماكة مشان ما تفزر معنا وقت اللي بنحشيها. كل شوي بندسوسها من جنابها مشان نشوف اذا طريت معناتها انحفرت منيح، ونحن ما بدنا اياها تطرى كتير. مثل ما اتفقنا لازم تكون سميكة. بعد ما انتهينا من حفر الكوسة بنساوي الحشوة مشان نحشيهم ونقليهم. لحتى نساوي حشوة الشيخ المحشي بنجيب المقلاية وبنحط فيها معلقة سمنة. هلا من الممكن انه نضيف نحن بصلة ناعمة مع اللحمة، بس اصولها انه ما ينضاف لها بصلة. بنحمص كل كمية الكاجو اللي عنا، بنعطيها لون بسيط بس. بدنا نستخدم شي بقلب الحشوة وشي للتزيين على الوش. بنقيم شوي صغيرة لحتى نحطهم على الوش بعد ما نخلص من طبخ الطبخة كلياتها، ومنخلي الباقي لقلب الحشوة، ومنضيف اللحمة بعد منها فورا. منرش رشة ملح، ومنرش كمان رشة فلفل أسود طبعا، ومنرش كمان رشة ملح صغيرة على الكاجو تبع الزينة مع رشة فلفل صغيرة. بعد ما صارت الحشوة جاهزة عنا بنحشي الكوسة. بهالشكل هاد. طبعا حشي الكوسة الصغيرة شوي بلبك، بس بالنهاية الأكلة إلها مذاق خاص. يعني الواحد بعد ما ياكل هي الأكلة بينسى تعبه كله. حشيناها وطلعت بهذا الشكل. بعد ما حشينا كل الكوسة بنحمي الزيت مشان نقليهم. طبعا القلي مو قلي كامل، نص قلوة تقريبا. طبعا بعد ما يحمى الزيت بننزل، خفف نار، إذا النار قوية
بهذا الشكل، بنقلبهم. لما تبلش تجعد وتصير بهذا الشكل بنعرف انه حاجتها قلي وبنسحبها. بعد ما قلينا الكوسة وصارت عنا بهذا الشكل بندخلها على الفرن. بس اول شي بنضيف شوية زيت للصينية اللي بدنا نحط فيها الكوسة مشان نفوتها على الفرن، ومنصف الكوسايات على الصينية. ومندخلهم بالفرن لحتى يتغير لونهم ويستووا على التمام. طبعا منحطهم بالنص، لا فوق ولا تحت، مشان ما يحترقوا من جنب ويضلوا نيين من جنب تاني. ولبين ما تستوي الكوسة رح نجهز سوا اللبن. أول شي بننزل اللبن بالخلاط لحتى يكون معنا اللبن ناعم وما يفرط. بنخفقه. شايفين شلون صار اللبن ناعم؟ بعد ما سوينا اول وجبه على الخلاط وصفي الوجبه الثانيه، بنجيب 3 معالق كورن فلاور، يعني بمعدل معلقه كبيره لكل نص كيلو لبن، مشان يساعد على جماده ويعطي نكهه كثير طيبه. بندوبهم بمي بارده، بندوبهم كثير منيح. بعد ما داب الكورن فلاور منيح بقلب المي، بنحطه فوق اللبنات وبنخفقهم بالخلاط كلياتهم سوا. هلا ممكن نحن نضيف بيض او ممكن نضيف نشا، بس انا بحبذ النشا وما بحبذ الاثنين سوا مشان ما يطلع كثير جامد اللبن معنا. وهلا بعد ما استوت الكوسه وصارت جاهزه عنا، بنسحبها من الفرن. بنشغل تحت اللبن على نار قويه، ومنضل منحرك وباتجاه واحد. وهي اهم خطوه، لازم نضل عم نحرك باتجاه واحد. اذا قلبنا الاتجاه بالعكس بيفرط معنا اللبن. منضل عم نحرك فيهم، ما بنرفع ايدنا ابدا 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 لحد ما يغلوا. بس يبلشوا يغلوا ويغلوا منيح ساعتها بنقيم ايدنا. وهلا بعد ما غلى اللبن مثل ما لكم شايفين، بنقيم ايدنا من عليه وبنتركه ليتعقد شوي. اذا شفناه انه اللبن جامد كتير، ممكن نضيف له شويه مي سخنه طبعا مشان يخف جماده. مثل ما لكم شايفين اللبن بياخد العقل وما فرط معنا ابدا. نتركه هلا يتعقد 5 دقائق تقريبا، وبنحط له الملح تبعه على حسب رغبتنا، وما بنكتر ومندوق. وبعد ما ندوق اذا لقينا انه اللبن حامض لانه له فتره عنا بالبراد، ممكن نضيف له شويه كريمه طبخ لحتى تعدله وتروح هي الحموضه منه. وهلا بعد ما تركناه يتعقد 5 دقائق، بنطفي تحته مشان نقدمه، وهيك بيكون اللبن جاهز. بالنسبه للتقديم، بنجيب الكوسه ومنصفها بالصحن بشكل حلو وأنيق. بنحرك اللبن وبنسكبه فوق الكوسة بهذا الشكل. ومنجيب المكسرات ومنحطها على الوش ومننقش فيها الكوسايات على حسب رغبتكم وانتو شلون بتحبوا تاكلوا الصحن.
وهيك بيكون طبقنا جاهز لليوم، شي لا يقاوم ومنظر بياخد العقل. ممكن نقدمه نحن مع رز بشعيرية كمرافق، وبتلاقوا رابط تحضير الرز بشعيرية بأسفل الفيديو. لا تنسوا تشاركونا ملاحظاتكم وآرائكم على صفحتنا على الفيسبوك، بتلاقوا الرابط بالوصف أسفل الفيديو. ولا تنسوا كمان تعملوا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد مني أنا شيف عبد. ضلوا بخير، بشوفكم فيديو جديد. سلام.